السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا غرزة البوب كورن، يعني غرزة الفشار. ما تنسوش تشتركوا في القناة والضغط على زر اعجاب، ونتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخير. هذه غرزة الفشار او غرزة البوب كورن. درتها انا هنا مخالفة، يعني سطر عندي هكا وسطر يجيو مخالفين، يعني ما كتجيش وحده فوق وحده، كتجي وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، يعني مخالفين على طول الخدمه كلها. هذا تريكو بديتو، المهم درت لي ماي على حسب لي ماي اللي خاصيني، يعني على حسب السلاسل اللي خاصيني. دائما السلاسل خصهم يكونوا مضاعفات 4 وكنزيدو وحده. اذا مثلا درنا 132 غرزه تقريبا لا طاي اكس ال، هي من مضاعفة 4، وغنزيد سلسلة وحدة، يعني غتكون عندي 133. اذا هنا نشوفوا دابا الباترون ديالو. هذا هو الباترون ديال غرزة الفشار. اذا حنا غادي نديرو على السلاسل على حساب اللي بغينا. بيان سور كنطلعوا بثلاثه ديال السلاسل باش كتغوبلاصي لنا اللي بغيت، يعني العمود بلفه، ونمشيو اعمده بلفه تنوصلوا لافا. كنطلعوا الا لاحظتوا هنا كاين جوج ديال الغرز والاخرى فيها 4 ديال الغرز، يعني فاش غنبقاو طالعين يعني غنبقاو المره الاولى جوج غرز، موراها 4، كنبقاو غاديين جوج 4 جوج 4 من جوانب بجوج، يعني هنا جوج هنا جوج هنا 4. اذا هنا 4. الوغ هنا كنطلعوا بسلسله وحده باش كتغومبلاصي لينا هاد غرزه الحشو. من بعد انا عندي الخيط غليظ، الوغ درت غير 3 اعمده بلفه، بعد غباتي اونصومبل، يعني كنجمعهم بثلاثه. هنا دايرين 5. الا كان عندكم الخيط رقيق بيان سور غديروا 5 او 4 على حسب الحبه كيفاش بغيتوها تكون. من بعد 3 ديال الغرز حشو، ثم انا كندير 3 ديال بوب كورن، يعني 3 ديال اعمده غاباتي اونصومبل مخدومه بفخطره. هنا 3 ديال غرز الحشو، كنمشيو هكا حتى الاخر. كنكمل بيان سور بجوج ديال غرز الحشو كيف ما بديت هذا السطر هذا. كنطلع بثلاثه ديال السلاسل وكنكمل بالاعمده الصف كامل، لان 3 السلاسل كيغومبلاصيو لنا واحد العمود، يعني كنمشي الصف كامل حتى كنوصل هنا. وهاد المره غندير بلاص ما ندير جوج كندير 4 فوق كل عمود كندير غرزه حشو، وكنبدا هنا. من بعد كنمشي بثلاثه واحد غرزه بوب كورن، 3 غرزات بوب كورن، وهي غدا. اذا غادي نديرو مثال نكملوا في التريكو اللي باديه. عندي هنا حبه البوب كورن، عندي هنا 4. اذا باش تجيني هنا فوق منها خصو يكون عندي غير جوج كما شفنا في الباترون، يعني غير جوج باش تكون عندي يعني في البدايه ديالها ماشي من بعد. يعني هنا غنخدم بلي ماي سيغي، يعني غرز الحشو خصني نبدا غير بسلسله وحده. من بعد نقلب العمل ديالي، غرزه حشو وحده، الغرزه يعني بلاصتها سلسله، غرزه حشو ثانيه. من بعد ندير بوب كورن ديالي 1
نخدم لابغيد الاولى، جوج، نخدم لابغيد الثانيه، ثلاثه، لابغيد الثالثه. حتى هنا ولاو عندي 4 ديال اعمده، لا 3 اعمده بلفه بلس هذيك الاولى اللي كان فيها الكروشي. من بعد كنجر، كنزير مزيان، كتكون عندي هذيك الحبه اللور. من بعد كنمشي للسلسله اللي عندي هنا فين غنخدم ماي سيغي الاولى، ونعاود نزير مزيان ماي سيغي الثانيه، يعني غرزه حشو الثانيه، غرزه حشو الثالثه. نزيد ندير دابا واحده اخرى. الوغ خصهم يجيو مخالفين، يعني ما غتجيش وحده فوق وحده، خصها تجي وحده فوق من السطر اللي قبل الاولاني، هذا ماشي هذا. نديرو بوب كورن ثاني، واحد، جوج، ثلاثة. كما قلت قبيله درت 3 ديال الغرز في البوب كورن، يعني 3 هما هادو. ما بغيتش ندير كتر لان الصوفه غليظه، ما بغيتهمش يجيو كبار، يعني على حسب اشنو بغيتو نتوما. الوغ نزير، من بعد نخدم غرزه حشو اللي من موراها، ونعاود نزير اون دوزيام فوا، ندير غرزه حشو الثانيه، ندير الثالثه، دائما 3 غرز الحشو ما بين بوب كورن وبوب كورن. نزيد واحده اخرى، جوج، ثلاثة. إذا نزير، ندير غرزة حشو الأولى، ونعاود نزير. إذا غنكمل في الغرزة، في غرزة البوب كورن الأخرى نتلاقاو في هذا السطر، يعني في هذا السطر نكمل آخر بوب كورن، كندير فيه 3 ديال الأعمدة بلفة، جوج، 3. وخصني نكمل بجوج ديال لي ماي سيغي، يعني غرز حشو بحال كيف ما بديت، جوج ديال الغرز حشو. اذا الا شفنا في الشيما كملنا جوج ديال الغرز حشو، زيدنا من هنا جوج ديال الغرز حشو، غنطلعوا بثلاثه وغندير كلشي عمود بلفه. اذا كملت بغرز حشو، غنطلع بواحد 3 ديال السلاسل باش نغومبلاصي عمود بلفه الاول. دابا غادي نخدم هنا كاينين جوج طريقه باش غادي نخدم. اذا هاد الجوج اللي كاين هنا، وحده فوق منها اون بغيد، والثانيه غادي نديرها في هاد الحبه ديال البوب كورن هنا. بغيت الثانيه، وحده غادي نديرها فوق البوب كورن هنا، وعندي هنا غيكونوا 3. اذا هما هنا 3، واحد، هنا جوج،
وهنا 3. دائما كل بوب كورن والاخر غيكون بيناتهم 3 ديال اعمده. هما 3 وفوق البوب كورن وحده، باش ما نغلطوش في الحساب، باش من بعد فاش نبغيو نعاود نخدمو يجينا دائما نفس القياس، ويجينا دائما بحال باقي كيبقى لنا دائما مضاعفات 4. وحده فوق البوب كورن ونكملو، يعني دائما وحده قبل من البوب كورن هنا لاصقه معها وحده هنا. اذا هنا 1 2 وهنا 3 دائما هنا قبل من البوب كورن، يعني بحال كنمشيو بربعة بربعة، والرابعه كتكون فوق البوب كورن فوق الفوشار. اذا وحده هنا من بعد بوب كورن، وحده وحدها، وحده جوست قبل بوب كورن. ها هي بوب كورن جوست قبل منها. الثالثه والرابعه فوق بوب كورن، يعني نبقاو غاديين بربعة بربعة بربعة. اذا غنمشيو بنفس الطريقه كما يعني خصو يكون عندنا بدينا ب 133 سلسله، خصها تكون عندنا هنا 133. اذا من بعد ما درنا صف كامل ديال الفوشار، وكانت اخر بوب كورن فيها موراها 2 ديال غرز الحشو، درنا غرز عمود بلفه في الصف اللي من موراه، ودائما خصو يبقى عندنا نفس القياس. دابا غادي نديرو الفشاره، ما خصهاش تجي هنا، خصها تجي هنا، ما غاتجيش فوق من هادي، خصها تجي ما بين هاد الجوج هادو فوق منهم. اذا هنا كما شفنا في الباترون خصنا نخليو 4 ديال غرز حشو وعاد نبداو هكا، نبداو هنا. اذا هنا كنا درنا 2، هنا غادي نديرو 4 باش يجيو مخالفين. اذا غنطلعوا بسلسله ونديرو غرزه حشو اولى، غرزه حشو ثانيه، يعني دابا تالي 3 لان السلسله الاولى هي غرزه حشو، وغرزه حشو رابعه. هنا غنديرو غرزه الفشار هنا، ندير فيها انا 3،
غرزة الفشار فيها 3، نجر ندفع شي شويه هنا نزير، ومن بعد ندير غرزة حشو اولى، غرزة حشو ثانية، غرزة حشو ثالثة، نقلبناها شتي يعني كتجي فوق، ماشي هاد السطر اللي قبل، السطر اللي قبل من هاد السطر هذا. اذا كيجيو بهذه الطريقه هذه دائما كنمشيو يعني هنا خلينا 4 ديال غرز حشو، عاده حبه بوب كورن، هنا غير 2 ثم حبه بوب كورن، غنبقاو غاديين ب4 2 4 2، ودائما راه كاينين دي بغيد ما بين كل صف ديال بوب كورن والصف الاخر.